الوحوش سيطرت على كوكب الأرض ودمروه، ومفيش أي إنسان بيكون في أمان، وعلشان كده لازم يكون في حراس ومقاتلين ضد الوحوش دي، والأمان الوحيد بيكون في مدينة طايرة فوق الأرض. في البداية بنشوف واحد من الوحوش بيهجم على صالون حلاقة وبيقتل المسؤولين هناك، ولكنه بيتفاجئ إن الشاب الموجود ما هربش وما خافش منه علشان يقوم بعدها ويقضي عليه بكل سهولة. والشاب ده هو لو هاو، وده بيبقى حارس ليلي قوي جدا مع مجموعة من المقاتلين الآخرين اللي بيحاربوا الوحوش. لو هاو بيتخلص من الوحوش بمساعدة روبوت مساعد شخصي اسمها روبن، ودي بتساعده على امتصاص طاقة الوحوش بعد ما قتلهم. وبنعرف ان لو هاو بيكون اكتسب قدرات وخبرات لا نهائية، ولكنه دلوقتي قدامه مهمة واحدة بس، وهي انه يرجع للعالم بتاعه في المدينة الطائرة الآمنة علشان يرجع لأسرته وصديقته زينر اللي تم اختطافها. وبيعرف من روبن انه قدامه 5 وحوش بس ويقتلهم علشان يكمل المستوى الأخير ويقدر يرجع للمدينة الطايرة. وفي الوقت ده الوحوش بتكون منتشرة في كوكب الأرض وبتهجم على مدينة كده وبتكون مسببة رعب لكل سكانها، ولكن مقاتلين الوحوش بيكونوا موجودين علشان يقضوا عليهم ويساعدوا البشر. وواحد من المقاتلين دول هو فلاش اللي بيتحكم في الكهرباء، ورغم انه قوي جدا الا ان الوحوش عددها بيكون كبير جدا وبيقدروا يسيطروا عليه، وسكان المنطقة بيهربوا لما بيلاقوا ان مفيش اي امل في انقاذهم. وفي الوقت ده لو هاو بيكون في طريقه لمكان الهجوم، وبيوصل في الوقت المناسب علشان ينقذ فلاش ويقضي على كل الوحوش اللي موجودين في المكان. وبعد ما بيقضي عليهم ويحرر فلاش بيهجم على الوحش الأخير علشان يدمره نهائيا، ولكنه بيتفاجئ بوحش الموميا بيرد هجومه وبيسبب له إصابة في وشه. وعلشان كده لو هاو بياخد الموضوع شخصي وبيهجم بكل قوته من جديد، ولكن الموميا بتقدر إنها تسيطر عليه، وساعتها بيستجمع كل قوته علشان يخرج من تحت سيطرتها. وبعدها بيحضر سيفه وبينطلق ناحيتها مرة تانية علشان يضربها ضربة قوية يدمرها تماما المرة دي. والغريب إنه بعد ما قتل الوحش ده بيلاقي نفسه لسه فاضل له 5 وحوش علشان يكسر مستوى الطاقة الأخيرة. وأول ما بيقرب من الوحش بيلاقي بنت جميلة خرجت منه، فبيعرف إنه مش وحش وإنما كيان مسيطر على البنت دي. وفي البداية لو هاو بيكون عايز يساعدها، ولكنه بيبدأ يشك إنها تكون مجرد خدعة من الوحش، وبيكون كمان عايز يقتلها. بس البنت بتفوق قبل ما يقتلها بسيفه، وأول ما بتقرب منه السيف بتاعه بيجرحها، فبيتأكد إنها بشرية. بس البنت بتبدأ تقرب منه أكتر والسيف بيخترق جسمها، ولكنه بيعالجها. وروبن بتقترح عليه يقتلها علشان يرجع للعالم بتاعه، ولكنه بيرفض الاقتراح وبيقرر يساعدها. وقبل ما يسيب المكان ويمشي فلاش بيطلب منه ينضم ليه ويكون تلميذه، وده لانه اسلوبه في القتال عجبه جدا. ولكن لو هاو بيرفض طلبه ده وبيعرفه انه هيسيب العالم قريب ومش عايز كمان تلاميذ. ولكن على الرغم من ده ففلاش بيمشي وراه لحد البيت، بس لو هاو بيقفل الباب في وشه. ولو هاو بيربط البنت الشبح اللي معاه وبيدخل للحمام علشان يستحمى، ولكن ده مش بيمنعها من الهروب او الهجوم عليه. واثناء ما بيكون خايف منها بيتضح انها مش جايه تاذيه وبتعامله كمان وكانه ابوها، وده لانه اول شخص تشوفه بعد ما خرجت للحياه. ولو هاو بيعرف ان اسمها ليزا وبيقرر يهتم بيها ويعرف قصتها. ولما بيجي وقت الاكل بيلاقيها اكلت كل حاجه موجوده في الثلاجه بتاعته، فساعتها بقى بيضطر يلجأ لفلاش وبيروح لبيته علشان ياخد الاكل من عنده علشان ليزا. ولما بتخلص الاكل بتاعه هو كمان فلاش بياخدهم لمكان سري علشان ياكلوا كلهم، والمكان بيكون عباره عن نادي ليلي تحت الارض بعيد عن الوحوش. واثناء ما بيكونوا مع بعض هناك ليزا بتختفي مره واحده وبيلاقوها بتتعرض لمضايقه من شخص ضخم جدا، وقبل ما يدافعوا عنها بيلاقوها مسكته وجابته على الارض بكل سهوله رغم انه ضعف حجمها. واصدقاء الشخص ده بيتعصبوا وبيهجموا عليها، وساعتها لو هاو وفلاش بيتدخلوا وبتحصل بينهم خناقه قويه جدا، ولكنهم بيقدروا يدمروهم كلهم. وزعيم العصابه بيوصل وبيطلب منهم يعتذروا لرجالته او مش هيخرجوا من المكان، ولكن طبعا لو هاو بيرفض. وقبل ما زعيم العصابه يهجم عليه بتوصل السيده صاحبه المكان وبيكون اسمها بوسي، وبوسي بتعرف ان لو هاو ضرب رجالتها، ففلاش بيقول لها تسامحه لانه ما يعرفش قواعد المكان. وسيده المكان بتطلب من لو هاو يخرج ليزا من المكان ولكنه بيرفض. وساعتها زعيم العصابه بيهين لو هاو، والمره دي مش بيعديها له وبيعلقه من رقبته. فبوسي بتاخد الموضوع على كرامتها وبتستخدم قوتها اللي بتكون عباره عن هوا فاسد بيقدر انه يقتل زعيم العصابه بكل سهوله، ولكن لو هاو مش بيتاثر. وبوسي بتتحكم في جيش من الارواح عن طريق طاقتها وبتخليهم يهجموا على لو هاو، ولكنه بيقدر يتصدى لهجومها ويقضي عليهم. وبعدها بيدخلوا مع بعض في قتال، ولو هاو بيكون بارع جدا وبيقدر انه يسيطر على بوسي وبيفاجئها كمان بقدراته. وبوسي بتحاول تستخدم حيلتها الاخيره وبتخرج سكينه وبتحاول تضربه بيها، ولكنه بيقدر يتجنبها وبيسيطر عليها. وكل حراس المكان بيكونوا خايفين يتدخلوا ويساعدوها، وبوسي ساعتها بتكون مش عارفه مين لو هاو ده وازاي قوي قوي كده. فزعيم العصابه بيقوم مره تانية في صوره زومبي
بيهجم على لو هاو على غفلة، ولكن فلاش بيوقفه وبيضربه، وباقي الزومبي بيهجموا عليهم وليزا بتساعدهم في القتال لحد ما لو هاو بيسيطر عليهم كلهم وبيقضي عليهم. ولو هاو بيلاحظ ان في قوة شبح متخفي في المكان ده، فبيقدر يشوفه عن طريق قدراته الخاصة وبيهجم عليه، والوحش بيقدر يحول كل الموجودين لزومبي علشان يهدد لو هاو ويعرفه انه لو قتلهم هيبقى قتل بشر حقيقيين بنفسه. وساعتها بوسي بتقرر تساعد لو هاو رغم انه كان بيقاتلها علشان يتخلصوا من الوحش المخيف. بس في النهاية بوسي ولو هاو بيختلفوا عن الشخص اللي هيقتل الوحش، وكل واحد فيهم بيكون عايز يقتله علشان يزود من مستوى طاقته، ولكن ليزا بتحل الخلاف بينهم وبتاكل الوحش بنفسها. بس لو هاو بيطلب منها تسيبه علشان يقتله، ولكنها وبدون ما تقصد بتسيبه يهرب من المكان. وساعتها لو هاو بيتعصب جدا على ليزا، خصوصا انه لو قتلها ممكن يرجع للعالم بتاعه، بس هو مش عايز يعمل كده معاها. وقبل اي حاجة بيسمعوا صوت التحذيرات بوجود اشباح مرعبة قريبة من المدينة، وبوسي بتعرض على لو هاو عرض، وهو انها تقول له على اماكن الاشباح في مقابل انه يشتغل حارس معاها في النادي لمدة شهر. وروبن بتقول له يقتل ليزا ويخلص من الحكاية دي، ولكنه بيرفض وبيوافق على عرض بوسي. ولو هاو بيخرج مع بوسي لمكان الاشباح وبتساعده على الدخول، وفي نفس الوقت ده فلاش وليزا بيكونوا وراهم علشان يطمنوا على لو هاو. وبعد ما لو هاو وبوسي يحددوا مكان الاشباح على الخريطة بيخرجوا علشان ينطلقوا على هناك، بس بيقابل ليزا في وشه وبتحاول تمنعه يروح مع بوسي علشان شاكة ان ده فخ لو هاو، ولكنه بيرفض يصدقها. ولو هاو بيخرج مع بوسي في العربية بتاعتها، بس فلاش بيكون سريع جدا على اسمه وبينطلق وراهم جري. وبوسي بتوصل مع لو هاو لمكان سري بيحرسه مجموعة من رجال النينجا، واثناء كلامهم بيبداوا يحسوا بطاقة الوحش القريب من المكان، وطاقته بتكون مرعبة وكبيرة جدا، والكل بيخاف وبيكون مصدوم من وجود وحش زي ده. وبعد كده بوابة من السماء بتتفتح وبيخرج منها الوحش العملاق ده، ومقاتل النينجا بيبدأ في الهجوم عليه، ولكنه مش بياخد اقل من دقيقة والوحش بيقضي عليه وبيرميه على الارض. ولكن قبل ما يقتله لو هاو بيدافع عنه وبيصد ضربته، ولو هاو بيضرب الوحش ضربة قوية ولكنه مش بيموت، وبيفضل يضحك عليهم وبيستجمع قوة رهيبة جدا. ولو هاو بيلاحظ ان الوحش بيمتص طاقة اي شخص يقتله ومش بيكون عارف يتعامل معاه ازاي، والقتال بيكون قوي جدا. ولو هاو بيحاول يعمل كل اللي عليه علشان يقتل الوحش ولكن من غير اي فايدة، وكل الخدع بتاعت الوحش بيقدر يتخطاها بكل سهولة. ولكن في النهاية لو هاو بيكون قدر يحلل جسم الوحش المعدني وبيقرر يضربه بسيفه الكهربي، وفعلا بيضعفه بشكل كبير خالص، وبيواجه له كمان ضربة قوية جدا بسيفه وبيقضي عليه تماما. بس ليزا بتوصل هي وفلاش وبتعرفهم ان الوحش ده مش بيموت بالسهولة دي، وانه اساسا لسه بيبدأ. وفعلا الوحش بيقول لهم اوعوا تكونوا فاكرين انكم هزمتوني، وبعدها بيطعن نفسه بسيفه الخاص وبيتحول لباب شكله غريب جدا، وبيخرج من الباب ده وحش تاني مستوى طاقته اعلى من اللي قبله. ولما مقاتل النينجا بيقوم وبيحاول يهجم عليه من جديد بيتعرض لضربة مميتة بتقطع جسمه لنصين، ولو هاو بيقول لهم انهم مستحيل يقدروا عليه لوحدهم ولازم يتحدوا مع بعض تاني. وقبلها الوحش ده بيقول لهم ان كل دي كانت خطة منهم، وبمجرد هزيمة الوحش الاول اللي اثروه فده معناه ان العالم ده فيه طاقة كبيرة وهيتم ارسال جيش كامل من الوحوش علشان يسيطر عليه. بس لو هاو مش بيهتم بالكلام ده وبيهجم على الوحش من ظهره، ولكنه بيتفاجأ ان الوحش متوقع هجومه وبيصده بكل سهولة بهجوم عاكس. وبعد لحظات الوحوش بتبدأ تدخل للمدينة من البوابات وبيكونوا جيش ضخم جدا، وبوسي وزعيم النينجا ومعاهم فلاش وليزا بيتصدوا لهجوم الوحوش وبيدخلوا معاهم في معركة قوية جدا، والمعركة بتستمر بين البشر وبين الوحوش. ورئيس الوحوش لما بيشوف ليزا بتقاتل مع البشر بيكون عايز يقتلها، ولكن لو هاو بيدافع عنها. وقائد الوحوش بيكون قوي جدا لدرجة انه بيضرب لو هاو ضربة بيقطع بيها دراعه، ولو هاو مش بيتحمل الضربة وبيغمى عليه تحت انظار الكل، وبعد كده بيقع بين ايدين ليزا، والوحش بيكون على وشك انه يقتل لو هاو تماما، ولكن فلاش بيتدخل في الوقت المناسب وبيبعدوا عن الضربة. وبوسي وقائد النينجا بيستخدموا الضباب علشان الوحوش ما تشوفهمش ويقدروا يهربوا من المكان، ولكن قائد الوحوش بيقدر يتتبعهم وبيروح وراهم وبيكون على وشك انه يقتلهم. ولكن في اللحظة دي بتحصل حاجة عجيبة جدا، لان بتظهر أولينا ملكة الجليد وبتصد ضربة الوحش وبتعمل ممر جليدي علشان يهربوا منه. وأولينا بتقاتل الوحوش لوحدها علشان تكسب لهم الوقت اللي يهربوا فيه. وزعيم النينجا بيكون عارف شخص ما يقدر يعالج لو هاو، فبياخدهم بالعربية علشان يتحركوا على هناك. وفي الوقت ده أولينا بتكون جمدت كل الوحوش، وده لانها من الصيادين اصحاب المستويات الاولى على الكوكب، ولكن بسبب كترة عددهم بتضطر تهرب. ورئيس الوحوش بيكون مش مهتم وبيكون عنده جيش كبير جدا يقدر يدمر كوكب الارض كله. وروبن بتدخل في عقل لو هاو وبتعرفه ان اصابته خطيرة جدا، ولكنها هتساعده علشان يرجع للحياة رغم انه المفروض يموت. وبالفعل بتستخدم كل الطاقة
الطاقة اللي كانت بتمتصها من الوحوش اللي بيقتلهم علشان تصنع له دراع جديدة قوية وترجعه للحياة. وفي الوقت ده قائد الوحوش بيدخل في جدال مع واحد تاني من القادة على قيادة الجيش، ورغم ان زعيمهم بعته هو الا ان القائد التاني عايز ينتقم لموت صديقه الوحش الاول اللي لو هاو قتله. وعلى الناحية التانية الفريق بتاعنا بيكون في مقر سري وبيعرفوا ان الوحوش سيطرت على المدينة كلها ومفيش اي مصادر للطاقة علشان يجتمعوا مع الحراس الليليين، والوضع بيكون في منتهى الخطورة. فيا ترى بقى هل هيفوق لو هاو مرة تانية ويستعيد قوته علشان يقضي على الوحوش ويوصل للمستوى الأخير من الطاقة علشان ينقذ حبيبته من المدينة الطائرة، ولا الوحوش هتسيطر على العالم وتقضي على كل البشر اللي موجودين؟ وإيه هي أساسا قصة ليزا وليه بتقاتل بجانب البشر؟ ولو متحمسين تعرفوا إجابات الأسئلة دي يبقى استنونا في الفيديو اللي جاي من حكاية مدينة الوحوش، وأشوف بقى وشكوا على خير. سلام.